والله العظيم ان الذي يسافر للخارج انه ينصدم ويحس انه دخل الجنة من اوسع ابوابها لمجرد انه حصل ماء، غاز، كهبراء، ثلاث حبات. امانه ينصدم، يرجع اليمن لا ينجنن ولا يجنن ولا يجنن، يعني 7 مرات بالفتح الضم الكسر. تعب والله انه تعب والله العظيم. لا غاز لا ماء ما ولا ودولة. اليمن، اليمن معانا النشيد الوطني أذابكم الله والحدود. ما بش معانا لهن حاربونا على اليمن جبزر وحرام ان احنا في جهالة على الشعب اليمني. قد عندنا قد معانا مغتربين في اكتولونتوس، هذه دولة اخترعوها قبل 3 ايام، والله ما ادري ايوه. والله العظيم انه تعب، اقسم بالله انه تعب. اخ الاسلام مش انت تعب مثلي، تبا لك اذا مش انت تعب. ايه تبا لك. هذه قسمها.